مساء النور فايترز. اليوم إن شاء الله عندنا محاضرة جديدة عن Classification of Proteins. هالمحاضرة هتكون صغيرة، أوكي. ما راح أطول بيها لأنه مجرد راح أسوي Classification للبروتينز. هذه المحاضرة أهميتها وين؟ إحنا هسه لما نقول إنه البروتين بروتين عضلاتنا متكونة من البروتين. الأكل اللي ناكله، أوكي، نقول إنه بالأكل موجود بروتين. الأنزيمات اللي تهضم نفس هذا الأكل هي عبارة عن بروتين. الإنسولين هو عبارة عن بروتين. شعرنا هو عبارة عن بروتين، وإلى آخره. هواي أكو موجود بروتين بالطبيعة وبأجسامنا وبكل شي حولنا. طيب، لازم مقابل أنه وجود هذا الشيء الكثير، كميات كبيرة للبروتين، أنواع كثيرة من البروتين، لازم نصنفها ضمن تصنيفات معينة بحيث أنه نقدر نفهم البروتين بطريقة أو بأخرى. طيب، عندنا أول شيء البروتين are mainly composed of amino acid. وهذا الشيء يعني صار لحد يعني حاليا جدا واضح بالنسبة لنا بعد أن درسنا فصلين من living code كلهن كانوا يتحدثون عن البروتين، تحديدا amino acid و structure of the protein. طيب، however additional خلينا نسوي light laser pointer. However, addition of other molecules such as lipids, nucleic acids, carbohydrates, heme, porphyrin ring could be required for protein maturation and activity. احنا عندنا احيانا البروتين maturation نحتاج حتى البروتين يصير mature او يصير active، لازم نضيف له مكونات معينة. منها ممكن تكون هاي المكونات lipids، ممكن تكون nucleic acid، ممكن تكون carbohydrates، وممكن تكون heme. اوكي، مثل ما راح تشوفون ان شاء الله بالجلوبولار بروتين راح نتحدث عن الهيم. يعني بداية المحاضرة راح نتحدث عن الهيم وراح نعرف الهيم وأهميته بالفانكشن of hemoglobin. طيب، هسه therefore a classification based on composition divides proteins into two groups. حتى نصنف هسه، هذا أول طريقة بالتصنيف. أنا أصنف البروتين according to composition composition التركيب مال البروتين. فعندي هالبروتين وهيتروبروتينز. الهالبروتينز are exclusively made up of amino acid. الهالبروتين مجرد امينو اسيد فقط، ما بي اي اشياء اضافية، ما بي لا كربوهيدرات، لا بي هيم، لا بي نيوكليك اسيد، لا بي ليبيدز، لا بي اي شيء ثاني غير الامينو اسيد. طيب، الهيتروبروتين is made of amino acid polymers conjugated to other non-protein molecules. maybe هذني يعني الهيتروبروتينز هو عبارة عن امينو اسيد مكون من امينو اسيد، وبروتين يعني مكون من امينو اسيد بوليمرز. بالاضافة الى ذلك عندي ممكن يكون عندي كربوهيدرات، ممكن تكون عندي ليبيد، وراح نشوف بعد شوية شلون ممكن يكون هذا. يعني الهيتروبروتين مكون من مثل ما قلت polymer of amino acid ويا lipids، اوكي، such as fatty acid lipid. فبالإضافة إلى ذلك شيء يكون، اوكي، يعني مني نضيف على البوليمر of amino acid راح نكون form lipoprotein lipids، وبروتين عبارة عن بروتين، فيكون اسمه لايبوبروتين. ونعرف من لفظة لايبوبروتين هو يعني هيتروبروتين، هذا الشيء نعرف بسهولة يعني. طيب، nucleic acid especially RNA forming a nucleoprotein أو ribonucleoprotein. ماشي، ف RNA plus protein يصير عندي ribonucleoproteins. الحالة الثالثة اللي هي الكربوهيدرات forming glycoproteins. نضيف كربوهيدرات للبروتين للبوليمرز of amino acid للبوليبيبتايد راح يصير عندي glycoproteins. والهيموجلوب راح يصير عندي هيموبروتينز أو هيموبروتينز.
فهاي بشكل مختصر انه صنفنا الامينو او صنفنا البروتينز according to composition، فصنفناه الى هولوبروتين وصنفناه الى هيتروبروتين، والهيتروبروتين ايضا صنفناه الى 4 انواع according to هذه الاديشن او النون بروتين additional non protein molecules اللي هي ممكن تنتج لي بالنهاية لايبوبروتين، نيوكليو بروتين، وجلايكوبروتين، واخيرا هيموبروتين. لحد الان هذا كل اللي سويناه. نقطة ثانية راح نصنف بها البروتين. Protein may be divided into several classes according to their functions. على أساس الفانكشن of protein أنا راح أصنفه إلى عدة أصناف. However, many proteins may belong to different classes since they carry out many functions. يعني أنا راح أصنف البروتين على أساس الفانكشن. أوكي، فراح نشوف شلون يصير التصنيف على الفانكشن، وممكن نفس البروتين يكون بأكثر من صنف. راح نشوف شلون. طيب، أول شيء عندي structural proteins which are responsible for determination of structure of cells on their membranes such as actin, myosin and tubulin. احنا عندنا السيل شيء اسمه السيتوسكلتون او الهيكل الخلوي، هو يحدد شكل الخلية. حتى تتحدد شكل الخلية لازم احتاج اني الى بروتينات خاصة تحدد لي شكل الخلية. هاي البروتينات تكون اكتين، تكون مايوسين، وتكون تيوبولين كأمثلة. ولكن هسه شوف فهمنا انه اول نوع عندي هو structural proteins اللي يحدد لي شكل الخلية اللي موجود بالسيتوسكلتون. هذا النوع الاول structural protein، وظيفته تحديد الشكل. طيب، الوظيفة الثانية او البروتين الثاني، النوع الثاني، classification الثاني او class الثاني، regulatory proteins that control physiological process and metabolism such as hormones مثل الانسولين. فregulatory protein وظيفتهن تنظيمية مثل الانسولين اللي ينظم نسبة السكر بالدم. structural proteins و regulatory proteins. الحالة الثالثة اللي هو contraction proteins which are responsible for organism movement, cell movement and movement of organelles and macromolecules inside the cell such as actin, myosin, tubulin, dynein وكينسين. اوكي، ذني مثلا الاكتين والمايوسين والتوبولين نلاحظ انه نفسهم موجودات بالستركتشرال بروتينز. مثلا عندنا احنا بالاكتين والمايوسين هن المسؤولات عن الكونتراكشن of the skeletal muscle and cardiac muscle and smooth muscle ما متأكد منها، ولكن cardiac muscle و skeletal muscle مسؤول عن الكونتراكشن هو الاكتين والمايوسين، فلذلك نسميهن contraction proteins. اوكي، ولكن ذن الاكتين والمايوسين نفسهن اوكي هن مسؤولات عن شنو؟ عن الستركتشر او عن الشيب اوف ذا سيل. فعندهن وظيفتين، وظيفة ممكن نلاقيهن بمكان معين هن مسؤولات عن contraction، وبمكان ثاني مسؤولات عن structure او determination of the structure of cells. طيب، فلهذا السبب احنا قلنا انه however many proteins may belong to different classes. اوكي، هذا السبب لانه ممكن البروتين نفسه يؤدي اكثر من وظيفة بوجوده بمكان مختلف. defense proteins which are the effective actors of the immune system such as antibodies, T lymphocyte receptors. عندي اني defense proteins كفانكشن بروتين يكون مسؤول عن الاميونيتي بالجسم، مثل الانتيبوديز اللي كل احنا نعرفها. الانتيبودي سامعين بيها ولكن ما متعودين وياها، ما دارسيها، ولكن سامعين انه اكو جسيمات مضادة اللي هي الانتيبوديز. جسيمات المضادة هذه مكونة من بروتينات. وعندنا ايضا T lymphocyte receptors
الليمفوسايت هي نوع من أنواع الوايت بلاد سيلز، ذني تكون موجودة على يعني ريسبتورز تكون يعني التي ليمفوسايتس تكون موجودة بالدم، نوع من الوايت بلاد سيلز عليها ريسبتور معين. هذا الريسبتور له فانكشن معينة، فلذلك نسمي هذا الريسبتور باعتباره يقوم بالإميونيتي، باعتباره ينتمي للإميون سيستم، فنسميه ديفنس بروتين، أو كclassification according to function فهو يعتبر ديفنس بروتينز. طيب transporter proteins that are involved in transportation of entities ranging from electrons. اكو عندي اني بروتينات خاصة بنقل الالكترونات، منها السيتوكرومز of respiratory chain. سيتوكرومز بروتين معين وظيفته نقل الالكترونز من مكان الى مكان بهذا المعنى. طيب and عندي الايونز، اكو transporter proteins وظيفتهن نقل الايونز اللي هن ال Na+، الصوديوم بوتاسيوم بامب، ويعني مضخة تكون موجودة على الممبرين اوف يعني اغلب يعني almost all cells. تكون هاي البامب مسؤولة عن ادخال واخراج الصوديوم والبوتاسيوم من داخل الخلية، من خارج الخلية الى داخلها وبالعكس. طيب وعندي ايضا ال H+ بامب، ايضا هاي البامب مسؤولة عن ادخال ال H ايون الهيدروجين من خارج داخل السل وبالعكس. فهذه البامب مكونة من البروتينز. هذين البروتينز نسميهم transporter proteins، يعني تكون وظيفتهن النقل. and macromolecules and vesicles، ممكن تنقل الماكرومولكيولز وتنقل الفيسيكلز، نوع من انواع البروتينات تكون مسؤولة عن نقل الماكرومولكيولز، والفيسيكلز منهن الداينين والكاينسين. اوكي، ذني الصراحة ما متأكد من لفظ الكاينسين، ولكن هو اعتقد هيك شيء، او كاينسين ما متأكد بالضبط، ولكن الداينين متأكد منه. نوع من انواع البروتينات راح نتعرف عليها ان شاء الله من ندرس السيتوسكيلتون خلال هاي السلسلة ان شاء الله، فراح نتعرف عليهم بشكل دقيق. ولكن اللي اريد اقوله او اللي كنت اقوله اللي هو الترانسبورتر بروتينز وظيفته النقل. فأنا هسه لحد الآن صنفت البروتينات على أسس معينة: ديفنس بروتين، ترانسبورتر بروتين، ستركتشر بروتين، وكونتراكشن بروتين، وإلى آخره من دني. وعندي بعد صنف أخير اللي هو الكاتاليتيك بروتينز that catalyze biochemical reactions both anabolic and catabolic. They are enzymes. هن الانزيم الكاتاليتيك بروتينز هن عبارة عن انزيم، okay, such as pepsin and DNA polymerase. اكو مقولة مشهورة تقول all enzymes is protein، لكن هو مو دقيقة 100%، لأن مو كل الانزيمز هن بروتين، ولكن يعني نقدر نقول دقتها تصل إلى نسبة 98%. أوكي، فأغلب الإنزيمز هنا عبارة عن بروتين، لهذا السبب يقولون يعني كدقة يعني مو دقيقة 100%، ولكن على الأقل 98%. يقول all enzymes is a protein but not all proteins is enzyme. اوكي، وهذه هاي المحاضرة، هذه الفيديو البسيط يكشف هذا الشيء، لأنه احنا صنفناهن على أساس بالأول structure، بالأول composition of proteins، وبعدين صنفناهن على أساس الفانكشن، وطلع عندي أكثر من نوع من البروتين. اوكي، فلهنا تنتهي محاضرتنا. إن شاء الله تكون محاضرة لطيفة ظريفة. شفت انه لها فائدة ولها اهمية كبيرة، بانه نفهم على الاقل البروتينات مالتنا يعني من شنو مكونة بالضبط، انه شلون نتعامل وياهن، شلون المفروض نفهمهن. شفت انه هذه المحاضرة مهمة بهذا الشيء، وما كانت طويلة، كانت 5 سلايدات، وعلى ما اعتقد صارت اقل من 10 دقائق، مو متأكد بالضبط، ولكن بحدود 10 دقائق. نلتقي ان شاء الله بفيديو قادم ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع.